السلام عليكم. الحاجة الاولى درت نواظر، ما تنمروش خاوتي، قريب ما تنمروش عليا، الله غالب كبرنا. L'essentiel اليوم جيت نحكي لكم عن نهار اللي قريب مت فيه. والله هاد l'affaire عندها سمانه، 10 ايام max. كي تشوفوا نتوما la vidéo، انا صرات واحد اليومين. السلام عليكم l'équipe، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكون انتيك، داركم يكونوا bien، la famille كدا. ها راني شحال نحكي. شوف، ما نكذبش عليكم، انا يوتيوب وانستغرام دايرهم شغل diary تاعي. او خاوتي، diary هذيك اللي تكتب فيها زعما واش صرالك. انا خاوتي نديرها ب les vidéos، انايا متطور. جيت نحكي هذه الحكاية باش تعرفوا واش صرالي، parce que les abonnés تاع يوتيوب beaucoup plus يوتيوب، ما نحكيش في انستغرام، parce que نتوما تاع يوتيوب نحسكم proches ليا اكثر من انستغرام. صح، abonnez لي في انستغرام. قبل ما نبدا جيبوا عفسه تاكلوها، parce que حكاية شوية بزاف شابه واني وجد والو يا خو. Let's go شريك، نبداو مع الاول. Déjà انا هادي بزاف ملي جبت permis، و même قبل ما نجيب permis كنت نسوق في parking تاع 5 juillet، كنت نسوق في parking تاع لوبيرا، كنت نسوق في الطريق partout، كنت نسرق طوموبيل بابا كدا انتيك، واحد ما تحلب لي. بابا دوك تحلب لي. تما من بكري وانا نسوق، ما عنديش كاع problème في السوقان. السوقان شغل راني نشرب في الماء. هي déjà même السوقان ماشي عفسه واو، راك شايف، شغل سوقان ماشي، راك شايف. Première fois قست طوموبيل في حياتي، صافي كي كنت ما عنديش permis، ما باش الا حكيتها déjà ولا jamais. كنت طالع في واحد الطلعه، طلعه ضيقه بزاف، كان معايا صاحبي وانا كنت سارق طوموبيل. عيط لصاحبي قلت له احبط كدا منا يا نروحو. هو كان عيط له بالجمعة مول الجمعه، على باله بلي سرقت كروسه. طلعنا يا خواني نسوق. Déjà نفهمكم عفسه، انا مع الاول كي جبت permis كان يركب معايا صاحبي. كي يركب معايا انا، كي تكون طريق ضيقه نقول له خرج راسك من الطاقة وشوف الى نقيس الطوموبيل اللي منا. طبعا ما كانش عندي permis، وهذا صاحبي اللي كان يجي معايا هو اللي كان معايا نهار صرا l'accident. غير كيما قولوا لي شكون زعما يكون هذا صاحبي اللي تجرجر معايا في كاع المشاكل تاعي. رانا طالعين في واحد الطلعة ضيقه، حبطه طوموبيل، وكان طوموبيلات مقارين على يدي la droite. انا مع اللي راني طالع مهاوش، ما قدرتش نجوز بين الطوموبيلات، جبت à droite، خبط rétroviseur تاع الطوموبيل اللي كانت مقاريه. شفا لها خاوتي طوموبيل دوستر. نضرب طله في rétroviseur، ما نلقاش rétroviseur تاع السيد. هي normalement تحبس كدا، تقول له اسمح لي ولا تخلي له ورقة. اربي فلوكس قلع خاوتي والله. OK، هذه حكاية simple، نروحوا حكاية شوية فوقها. فهذيك la période قبل ما نجيب permis كنت طالع واحد طلعه normal يا خو، طلعه وحبطه عريضة بزاف، عريضة على والله ما تشبه له l'essentiel، عريضة بزاف هذيك الطريق. راني طالع يا خو ومقاري منا fourgon، طوموبيلات حابطين. انا مع démarrage en côte خوتي ما قدرتش نطلع، كاليت. انا كي كنت كالي في démarrage en côte خلاص، نحط هكذايا نريح، نقول شغل كاع اليوم يشوفوا فيا عندهم permis. الحاجة اللي كانوا يخافوا منها كي تعلموا يسوقوا c'est démarrage en côte خاوتي، طلعه. وما كنتش نسوق اوتوماتيك، نسوق manuel. حنا رجاله رجاله. دوك اسمح لي حبيبي سقسيك، تا راجل تسوق automatique automatique. تهاوشت يا خو، الناس تصوني بيم بيم بيم، وانا يا خو واش ندير واش ندير؟ درت première وشفت في les vitesses، شاف حبط frein à main ونقل وتهرب بيا الطوموبيل، هربت بيا، ما قدرتش نشد ال volant وتدنا بيا à droite و à gauche. قست ال fourgon اللي كان مقاري هنايا. انا قلت يا ربي وما يكون حتى واحد، حتى وين خرج لي واحد السيد يا خو، هذاك الوقت كان سمين كدا، راجل كبير، انا صغير في عمري 17 سنة. قال ايه، خزرت فيها هكذا، السلام عليكم، ça va عمو لاباس؟ قال لي حبس. قلت له والله غير راني حابس، ها هاي حبست. قال لي ريح هكذاك. انا قاعد نشوف فيه هكذا وقلبي يخبط يا اخو، ما عنديش permis. السيد حبط vérifia ال fourgon تاعو، الى قستو pare-chocs arrière او يفيريفي يا اخو، vérifia واحد 30 secondes، انا حسيتها نص ساعة. يفيريفي vérifie vérifie vérifie، بعدا جا ليا قال لي هيا روح. اسمح لنا عمو ولا غير. بعدا كانت موراها خاوتي في حياتي complet قص طوموبيل deux fois، هذا ما كان شغل. الحمد لله jamais ما درت accident، jamais ما دخلت في حتى واحد. نجوز صرا غير كاين journée complète وانا خدام، كان عندي شغالات. جيت للدار ديبريت كدا، نوض طوموبيل، طلعت حطيتها عند ال lavage، دخلت ال lavage حطيتها عنده كدا. عيطت لصاحبي اللي كان معايا بكري يتجرجر، اللي هو طارق خوتي. شفاولو طارق خوتي، هو الانسان اللي تجرجر معايا كاع في حياتي. كان معايا، انا نستناو كدا طوموبيل تنغسل، نستناو نستناو نستناو. انا je pense la faute تاع ال lavage، ما غسلهاش مليح خوتي، قسما بالله ال volant ما مسحوش، انا مسحته ب lingette ونزيد نخلصو. Bon خوتي، ما les lavages قسما بالله كاش واحد lavage او يشوف فيا، زيرو رواحكم، انا خلصوا فيكم. اغسل طوموبيل انت، اغسل طوموبيل خويا. فراها السيد، نوض طوموبيل، قلت نضرب tournée ونحبط للدار. شاع نوض انت كدا، ضرب tournée، نسوق نقصر مع صاحبي كدا. Magnifique خاوتي، قسما بالله غير magnifique. كنت نمشي في واحد الطريق تدي وتجيب normal. كانت كاين واحد المرسيدس كان يتريتي في زوج مدامات، مرسيدس 2020 كدا، هو وصاحبو، كان قبل يزير يتريتي في مدامات. انا déjà شفتو هكذا، قلت هادي ماش تشوف فيك مرسيدس ولا عندك Classe G ولا لامبورغيني، ماش تشوف فيك. بس خاوتي اسمح لي، قسما بالله هذاك السيد كاك تشوف هاد la vidéo، احمد ربي، قسما بالله، parce que انا مريض خاوتي، انايا انا ضارب خاوتي. السيد زير هكذايا يهضر مع هذوك المدامات، هما ما حلبوش. انا دوبليتو وافونسيت ورحت في la ligne تاعي à l'aise. راني نمشي نمشي نمشي، طريق تدي وتجي، طريق حبست، فرينينا خاوتي، l'encombrement انا الاخر فرينينا كدا، رانا انتيك كدا، راني نقصر مع صاحبي، طوموبيلات حابسين، ما كان حتى واحد مورايا. نشوف rétroviseur، هذيك المرسيدس جاية حبه، شاف جاي يجري. انا دورت وجهي، شغل هذه كاع صارت في واحد 5 secondes. دورت وجهي، راني هكذا قاعد، راني مريح، بوه سيد دخل فيا، واه سيد دخل فيا l'équipe. انا حابس في l'encombrement، ما كان حتى واحد مورايا، وما كناش نجرو وما كناش نمشو، طريق ما تجريش فيها. اني مريح حتى والسيد يمشي 120 دخل فيا. يا اخو انا شغل غير دخل فيا، كان معايا صاحبي، انا شغل طلعت frein à main، قلت له يا خويا نحطو نكسروا له وتشوف، بصح vulgairement. يا خو ندور نلقى صاحبي داير هكذا. نزيد لكم حاجة l'équipe، هذا اللي كان معايا ما كانش داير la ceinture، وانا دائما نقول له حبيبي دير la ceinture، ما كانش داير la ceinture. ودوك نفهمكم واش صرا لهذا السيد، دوك شوية نولو، parce que صارت عفسه bizarre ضحك. اكشاف انا طلعت وسمو حبط direct باش نضارب معاك، شاشو ما كاش، انت مقاري يا اخو، انت حابس في زركاله، جاي واحد يدخل فيك، واش تحبط تسلم عليه؟ تحبط ضارب معاه تكسر له وتشوف. انا حبطت منارفي كدا حتى نلقى السيد مقاري من هيك، طوموبيلته نصها راحت، طايح في الارض وهكذا هكذا يعيط يبكي يندب، ما على باليش يا اخو. انا هنايا عرفت بلي السيد دخل فيا وعوج لي طوموبيل. راك شايف شغل شفتني vérifier كدا، شفت طوموبيلته نصها راحت، راك عنده مرسيدس هو هذيك حيعاودها بواحد 50 مليون minimum. رحت فيريفيت، راني vérifier، فتحت la malle، داروا بينا عباد، شغل غير يدوروا بك عباد، ما عندك ما دير يا اخو، ما بتضارب معاه حيسلكوك. هذه كاع صارت في دقيقه. جا واحد السيد راجل كبير خلاني، قال لي اسمع، دوزانك كامل ديرهم sacoche تاك ولا هكذا، خليهم عندك. انا direct فهمت ال code، première fois يصرا accident وباينه l'équipe باللي عباد في l'accident جو يسرقوا يا اخو، مع الغوغاوه هذيك كنت حايط دراهم، ماك حايط كوارت، تليفون، يخطف ويهرب، واحد ما حيريماركي. داروا بيا واحد 40 ولا 50 بنادم يا اخو. فتحت la malle déjà ما ولاش تنغلق. فتحت la malle، ريحت، عباد يهضروا معايا، انا ما على باليش كاع يا اخو. شغل الخبطه، علاش الخبطه واعره؟ الخبطه هاد الخبطه واعرة parce que ما شفتهاش جاياتك. دوكا نعطيك exemple، دوكا عباد في ال boxe ولا في ال MMA، وشنو هي الضربة القاصحه كاع اللي تقدر تجيك في وجهك؟ هنا uppercut. علاش؟ parce que ما تشوفهاش، وكي ما تشوفهاش ال cerveau تاعك ما على بالش بلي جايتك الضربه. يضربك لهنا ولا لهنا تشوفها، ال cerveau تاعك على بالو بلي جاياتو خبطه، تسمى يوجد روحو psychologiquement الخبطه. حنا ما شفناهاش الخبطه، même انا كي شفتو جاي في rétroviseur وبعد دورت قلت حيفريني، شغل ما جاتنيش كاع في بالي. انا دوك نفهم، انا كي دخل فيا السيد دخلت في السيد اللي قبلي، وهذا السيد اسمه عمي رشيد يا اخو، هذا السيد vrai les hommes. دوك نحكي لكم، راني جا السيد من هيك اللي دخل فيا، كان هو وصاحبه مشوكي، ال pneu راح، الرادياتور راح، l'aile راح، pare-chocs راح، la malle راحت، الباب تاع la gauche راح. كلش راح خاوي. انا قريب رحت، ما عندك ال moment اللي مريح في la malle، العباد دايرين بيا، جات في الحديد، الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. يهضروا يطلعوا لك في ال moral. جا هذاك السيد اللي دخل فيا يسلم، اسمح لي يا خو، كدا وكدا وكدا. قلت له نسقسيك يا، قلت له est-ce que انت بنادم؟ قلت له يا رب، قلت له راك داير، رانا في طريق حابسين، كيفاش تدخل فيا؟ قال لي قسما بالله يا خو ما حبيت تفريني لي وكدا، والله العلي العظيم يا خو. السيد كان جاي حبه 120 l'équipe. نعطيكم عفسه، قسما بالله لو كان ما جبتش à gauche يدخل فيا زعما من اللور، والله غير capable راني ميت ولا في سبيطار، قسما بالله. السيد جبد ما قدرش، هو راهو ياكسيليري، سي يفريني، ما حبش تفريني له، جبد à gauche، مع اللي جبد باش يفيتيني قاسني شويه، الحمد لله يا ربي ما دخلش فيا direct. جا ليا يا خو نديرو constat، رحنا درنا constat يا خو. هذا عمي رشيد، هو كان هو وطارق وواحد الجا، هادو هما اللي كانوا واقفين في الطوموبيل، هما اللي بدلوا لي ال pneu، داروا roue de secours. وانا رحت مع السيد نحوس على bureau tabac باش نديرو constat. رحنا حوسنا على bureau tabac طرف الدنيا يا خو. انا ذاك النهار. ميزيريا. يا رحنا كدا حوسنا، ما على باليش لقينا bureau tabac. واش دار حبيبنا؟ ما باليش الا حب يحشيها لي ولا. يا خو les papiers normalement تاعي نعطيهم له الفوتوكوبي وتاوعو يعطيهم لي، هذه هي الكوستا. درنا فوتوكوبي كدا، رفد كاع الورق، عطاني ورق، دا ليه ورق. راك شايف، تبعوا bien. انا نضرب الله، هادو les papiers تاوعي تاع طوموبيل. قلت له ها، قال لي لا لا يا خو، هادو خليهم عندك وهادو ما تاوعك نخليهم عندي. قلت له بصح قرا بالاسم، ما قرا الاسم. انا كنت نضرب وقاسم قاوتي، والله الحمد لله يا ربي، parce que كان عندي كريك في طوموبيل. والله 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 غير كنت احنا نضربو به، الحمد لله يا ربي. دوكا وكان راني في الحبس، accident صغير، الحبس، الحمد لله يا ربي. L'essentiel l'équipe لحقنا، درنا constat كدا، لحقت عند عمي رشيد. هذاك عمي رشيد هو اللي دخلت فيه طوموبيل la malle راحت تالمو خوتي، خبطه قاسحه، طوموبيل اللي قبلي وراحت له la malle. فرينا constat كدا، نوض الطوموبيل، الحمد لله ناضت، حبط بها دوكا دوكا، لحقت قاريت في الحومه يا خو، قاريت في الحومه. كنت مع طارق، عيط لواحد صاحبي، قلت له يا خو هاي نتابعو كدا، قلت له باش نحطها في الدار. جا ليا صاحبي le temps جا ليا، انا تماك وين ريحت، شغل ريحت هكذا، ملي صارت 2 سوايع وانا واقف، ريحت كدا، قلت الحمد لله يا ربي، رفدت يدي دعيت، قلت الحمد لله يا ربي. صاحبي قال لي imagine لو كان دخل فينا من اللور، قلت imagine لو كان ما جبتش السيد. اقسم لكم بالله، نعاودها deuxième fois، غير لو كان رانا رحنا خاوتي، قسما بالله غير لو كان راني في البرزخ. وزيد لكم حاجه، شغل تغيدك معلي ماشي la faute تاعك، شغل انت مريح محابس في l'encombrement، جاي واحد هو دخل فيك، راك شايف. انا assumé لو كان درت انا accident، بصح حابس في سركاله، جاي واحد من اللور دخل فيك. الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل، وما جات ما صرا لي والو، شوية رقبتي هنايا تفعصت، دوكا راني انتيك، هذا ما كان خوتي. الطارق موراها ديكوفرينا بلي ضرب راسو في ال pare-brise، كاش داير السبته، parce que ال mécanicien قال لي هادي صاحبك ضرب راسو ولا واش صرا؟ قال لي parce que هادي impossible هذيك الضربة من الداخل. قال لي ضرب راسو صاحبك. رحت عند صاحبي، قال لي يا خو درنا accident. انا نزيد عليها، ما فقدتش الذاكره، لا لا، بصح معاني خبطنا السيد والهول وحبطنا وكذا، بالك نسى، بالك راك شايف، ما كاش داير السبته، ضرب راسو في ال pare-brise شقها. هذه هي الحكاية تاع اليوم. اربي فلوجز قريب مات.